السلام عليكم. السلام، اهلا. اهلا. يا مرحبا، راك حبيبي؟ لاباس. لاباس، الله يسلمك. لاباس. كيف الاخ بشير؟ لاباس والحمد لله. انا في وش من صيدلية؟ انا في صيدلية الهلال الاحمر، بلديه سيدي خالد، وهذه الصيدلية تعتبر كما نقولوا صيدلية من المواطن الى المواطن. الناس اللي عندها كما نقولوا هذه الادوية ما تحتاجهاش يجوا يقدموها لنا حنا، وحنا نقدموها للناس اللي يحتاجوها. تسمى من المواطن للمواطن. ونطلب من الناس والمواطنين يساهموا في بناء هذه الصيدلية لتستمر في مساعدة الفقراء والمحتاجين. هذه النداء تاعنا. بالنسبة للصيدليه، هي مختصة بالدواء فقط ام هناك بعض كاين بعض كما نقولوا هذه التجهيزات هذه نسلفوهم للناس اللي يحتاجوهم، اللي في احتياجهم نعطوها لهم ونرجعوهم لنا. شكرا، يعطيك الصحة.